أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. إلا الفاسقون. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من رسول من عند الله مصدق لما
مصدق لما معهم نبذ فريق فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون